السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ مبروك عواشركم، الله يدخل عليكم رمضان بالصحة والسلامة ان شاء الله يا ربي. نبداو بالصلاة والسلام على رسولنا الحبيب، اللهم صل وسلم على رسولنا الحبيب. اليوم ان شاء الله غادا نوجد معكم واحد mini quiche بعجين سائل، وكيجيو زوينين وكيجيو معلكين. ما تنساوش تدعموا القناة ديال اختكم شيماء، واللي ما مشتركش فيها يشترك، وشكرا لكم بزاف. بسم الله على بركة الله، ندوز معكم طريقة التحضير. عندي واحد بصلة هكا كبيرة، غادا نقطعها هكا طريفات صغار. من الافضل تكون هكا بصلة كبيرة شوية اولا جوج صغار بهذا الشكل، وغادا نديرها في شي مقلة. وغادا نضيف عليها شوية الملح، شوية البزار وشوية الزيت، وغادا نديرها فوق البوطه تشحر ليا مزيان. من بعد ما درت البصله تشحر ليا فوق البوطه، عندي واحد الطريف ديال صدر الدجاج، من الافضل يكون جامد. الا كان جامد وقطعتوه كيتقطع لكم بكل سهولة، كيتقطع هكا طريفات مقادين. صافي غادا نقطعو حتى وهو بهذا الشكل مكعبات صغار. وغادا نرجع للبصيله ديالي، غادا نبقى نحرك فيها من بعد ما بدات كتشحر ليا. صافي هنا من بعد ما كتدبل هنا شوية، صافي كنضيف عليه هذاك الدجاج وكنخليها تشحر معاه. كنرجع هنا قطعت واحد شوية الفلفله خضراء وحمراء هكا، غير فلفلات صغار. وعندي واحد البطاطا سر les quiches ديالنا غير بهاد البطاطا، عرفت كيفاش كتجي؟ راه كتجي في واحد المذاق اللي زوين. صافي كنحكها في واحد الحكاكه اللي تكون هكا غليظة شوية باش يبقاو لينا باينين. صافي كنرجع حنا للدجاج من بعد ما تقلى ليا مع ديك البصيله، غادا نضيف عليه الفلفله ونخليهم حتى هما يتشحروا شوية. من بعد ما تشحرات ليا ديك البصيله والفلفله والدجاج تشحروا مزيان كيف ما كيبان لكم وتيدبلوا، تنضيف عليهم دابا ديك البطاطا اللي حكينا. وبالنسبة للبطاطا فاش تضيفوها واخا تبقاو تحركوا هكا في البطاطا وتبان لكم ان البطاطا ديالكم بحال تتلصق لكم، عادي، راه غير البطاطا ديالنا غير شوية دغيا تيدخلها الطياب وكتزيد تكمل الطياب ديالها في الفران. صافي هنا ضفت عليها واحد شوية البصله بودره الا ما كانت ماشي ضروري، وواحد شوية ديال الثوم بودره حتى هو غادا نضيفو. هنا ضفت عاشق ديال التحميره وشوية الخرقوم وشوية سكينجبير، غير شوية شوية، غير راس ديال العاشق صغيرة. وغادا نخلط المكونات ديالي كاملين مزيان حتى كتشحر لينا ديك البطيطه وكنحسوا بها انها دخلها الطياب. هنا ضفت واحد عاشق ديال القزبر ومعدنوس. صافي وغادا نخلطهم وغادا نطفي عليها. صافي هنا من بعد ما طفيت على الحشوه ديالي كيف ما كتبان لكم، صافي ضفت عليها واحد شوية الزيتون خضر هكا مقطع. صافي وغادي نخليها جانبا ونرجعوا نوجدوا العجين السائل ديالنا. كناخذوا كاس ديال الحليب كبير، كاس عادي ديال الماء، كناخذوه عامر بالحليب وكنضيفوا عليه واحد جوج بيضات، وكنضيف عليه واحد نص ديال الخمار، يعني عاشق صغيرة. ديك الخمار عندي ما كاملاش، غير عاشق صغيرة هكا، قولي 4 غرام. واحد شوية الملح وشوية البزار وشوية ديال البودر البصله وشوية ديال البودره ديال الثوم، واحد جوج فرماجات. نخلطي اختي كلشي بلا ما تطربي كل حاجة بوحديتها. وواحد كاس ديال الدقيق، كاس العنبه، كاس عامر، كنضيفو حتى هو. وكنخلط هاد العناصر كاملين بشي طراب هكا غير ديال اليد، ما نحتاجو لا نطحنوه لا حتى شي حاجة، باش كيبقى لينا داك الفرماج اللي ضفنا كيبقى لينا هكا طريفات مقطعين صغار، كيجي زوين في les quiches. والعجين ديالنا راه كيبقى خفيف، راه ماشي العجين ديالنا ما كيكونش ثقيل. صافي كنضيف عليهم واحد شوية الربيع وكنخلطهم بهذا الشكل. صافي كنخليهم على جنب حدايا، وكناخذ les moules ديال les quiches وكندهنهم بالزبده. كندهنهم بالزبده مزيان، وحاولوا في هذه المرحلة انكم تدهنوهم مزيان باش ما تلصقش لينا la pâte ديالنا فيهم. كندهنهم بالزبده وكنرشهم بالدقيق. من بعد ما دهنتهم كاملين بهذا الشكل، وحاولوا تدهنوهم مزيان باش ما تلصقش لكم فيهم. صافي كنحاول نوزع ديك الحشوه ديالي عليهم كاملين، ونديروا كمية متساوية فيهم كاملين ان شاء الله. صافي من بعد ما عمرتهم كاملين، صافي كنرجع العجين السائل ديالي وكنبدا نخوي هكا بشوية. كيف كيبان لكم راه كنخوي غير شوية، وكتهبط ليا ديك العجين السائلة، وكنعاود عاوتاني نضيف من الفوق حتى كنعمروا les quiches ديالنا مزيان. الصراحة راه كيجيو خفاف وكيجيو زوينين، وكتجي فيهم واحد العجين اللي زوينة وساهلين بلا ما توجدي la pâte بوحديتها والحشوه بوحديتها. صافي هنا من بعد ما كنوزع عليهم داك الخليط ديالنا ديال العجين السائل كاملين بهذا الشكل، كنخوي عليهم داكشي متساوي، كنضيف عليهم واحد شوية الفرماج هكا موتزاريلا، وكنكون مسخنه الفران ديالي مزيان وكندخلهم الفران حتى كيتحمروا وكياخذوا داك اللوين الزوين. صافي وكنخرجوهم نقدموهم بالصحة والراحة. من بعد ما طابوا ليا، شوفوا تبارك الله كياخذوا واحد اللوين اللي زوين، وكيجيو محمرين وكيجيو زوينين، وكيف ما كيبان لكم راه ما كيلصقوا ما حتى شي حاجة، خصنا غير ندهنوهم مزيان. وشكرا لكم بزاف وبالصحه والراحة.